السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو اللي غن partager معكم اليوم غادي يكون من المناره، وكيف كتعرفوا المنارة هي من بين المآثر التاريخية اللي معروفة بها مدينة مراكش. وإلا جيتوا لمراكش وما زرتوش المنارة بحال الا ما درتو والو. بالنسبة للاثمنه ديال الدخول اخوتي، كما شفتوا معايا الدخلة الاولى راها فابور، ولكن بالنسبة للناس اللي بغاو يدخلوا يكتشفوا القبة ديال المنارة من الداخل راه كيقطعوا ال ticket ب10 دراهم بالنسبة للكبار و5 دراهم بالنسبة للصغار. اما بالنسبة للاجانب راه كيخلصوا 50 درهم. بالنسبة للتوقيت اخوتي، راه كتحل من 8 ديال الصباح حتى ل 6 ديال العشيه. دابا انا قطعت ال ticket، غادي ندخلوا باش نكتشفوا القبة ديال المنارة من الداخل، وبقاو معايا باش تشوفوا الجولة ديالي كي دازت في المناره.